حياكم الله من جديد. في هذا الفيديو حبيت أتكلم عن الأسلوب الشهير اللي يستخدمه دانيال شيفر في تصوير المنتجات. فحياكم الحين معاي نشوف كواليس بعض اللقطات اللي تم تصويرها في هذا الفيديو القصير. حياكم. هني مثل ما تشوفون أنا خليت قاعد أحذف الكبسولة من أمام الكاميرا، بحيث أن مسار نزول الكبسولة يكون متناسب مع اللقطة اللي بعدها، لقطة حذفة الكبسولة بروحها. طبعا أنا لو حذفها من الاتجاه المقابل راح يصير مسار نزول الكبسولة وردتها من تحت، واللقطة اللي وراها تطلع الكبسولة من فوق. فهذه نقطة ضروري أنكم تهتمون فيها. ومع حركة الإيد باتجاه الماكينة أنا حركت الكاميرا بحيث أن أدمجها مع اللقطة الثانية كذلك من اليمين لليسار. فهذه نقطة لازم تركزون عليها إذا حاب أنك تستخدم الأسلوب هذا واللي يسمونه البان. فلابد أنك في نهاية اللقطة الأولى تنتقل، مثلا لنفرض أنك منتقل من اليسار لليمين، في بداية اللقطة اللي وراها طبعا لازم تكون نفس الاتجاه من اليسار كذلك لليمين، بحيث أنك تدمج نهاية المقطع الأول وبداية اللقطة الثانية تدمجهم مع بعض فيطلع معاك ترانزيشن جميل. وبس والله يا جماعة، هذا كان فيديو اليوم، شكرا للمتابعة.